شوفوا معنا خاوتي هذا الصعلوك تخليه يمشي على زوج كما راكم تشوفوا. شوفوا معنا خاوتي هذو اللي يستاهلوها صح ليك، يعني نتمنى اي صعلوك يطلع كيما هاكا ولا يتعدى على كاش دار يصرى له كيما هذا السيد. شوفوا معنا خاوتي هذا راه تخليه يمشي على زوج. شوفوا معنا كيف يروح يمشي دروك، تبعوا الفيديو للنهاية. شوفوا معنا خاوتي، شوف صعلوك متصعلك، هذا هو. نتمناوها لأي واحد يسرق، لأي صعلوك نتمناو له هذه الطيحة إن شاء الله، نتمناوها له. شوفوا معنا هاو شفتوه كي طاح، شوفوا معنا ذاك يروح يمشي. شوفوا من قوة الضربة ما يبكيش حتى يبعد الدار بواحد 400 متر أول. شوفوا معنا هاي، وزاد يبعد الحجرة من الطريق. شوف كيف راح يمشي، شوف راح يتسحب مع سبق الإصرار والتسحب. هاي هذا هو جزاهم. Next.